لو عايز ما تفلسش طول عمرك اسمع الفيديو ده للاخر. رائد الافكار المبرمج البشري الوحيد في الوطن العربي. لو عايز ما تفلسش طول عمرك ما تصرفش زي الفقراء لما يمسكوا فلوس. الفقير اول ما يجيله قرش عقله يقول له اخدها مكافأة على التعب، مش اخدها فرصة اغير حياتي. اللي بيخليك تفلس مش انك بتصرف كتير، اللي بيخليك تفلس انك بتصرف غلط. الناس بتشتري اللي يلمع مش اللي ينفع، بتشتري موبايل اغلى من شغلها وتقول ما هو حق اعيش، بس اللي بيفكر بالمنطق ده بيعيش دايما في دور اللي يستاهل مش اللي بيستثمر. وخد القاعدة دي تحطها على باب دماغك. الفقير بيصرف علشان يهرب من الواقع بتاعه، والغني بيصرف علشان يغير الواقع بتاعه. اللي يخليك ما تفلسش طول عمرك هو اللي كل جنيه بيشوف فيه عامل انتاج مش وسيله متعه. لو عايز ما تفلسش طول عمرك اياك تربط دخلك بوقتك، لان اللي دخله مربوط بوقته مجرد ما يعيا او يزهق دخله بيموت. انت محتاج نظام مش مجهود. المجهود بيجيب فلوس مؤقته، النظام بيخليها تيجي وانت نايم. اللي بيخليك تفلس مش قله الفلوس، ده كثرة القرارات الغلط اللي بتعملها وانت مستعجل. تشتري علشان تبان، تصرف علشان الناس تقول، تستلف علشان ما تبقاش اقل، ولما الدنيا تقع تقول النصيب. بس النصيب مش اللي وقعك، الاختيارات هي اللي عملت كده. الناس اللي عمرها ما بتفلس عندهم عقلية غريبة شوية. بيكسبوا جنيه يستثمروا 2، يخسروا مشروع يعملوا مشروعين، يضيع منهم زبون يراجعوا ليه ضاع. وما بيهربوش من الألم، بيستعملوه وقود وبنزين. الفلوس بتروح للي بيخاف عليها بالعقل مش للي بيخاف عليها بالخوف. لو عايز ما تفلسش طول عمرك ابدأ بص على كل جنيه كأنه موظف عندك. لو موظفينك دول نايمين في الحفلات والسفر والمطاعم ما تستناش الشركة تكبر. بس لو كل جنيه بيشتغل حتى في الصغير النتيجة دايما واحدة، فلوسك هتخلف فلوس. والسر الأخير، الإفلاس مش بيبدأ من الجيب، الإفلاس بيبدأ من دماغك. لما دماغك تتعود تقول مش كفاية حتى لو معاك مليون هتفلس، ولما دماغك تتبرمج تقول إزاي أخلي القرش يولد قرش حتى لو فاضل لك جنيه هتغنى. فلو مش عايز تفلس طول عمرك ابدأ باللي في دماغك قبل اللي في جيبك. رائد الأفكار المبرمج البشري الوحيد في الوطن العربي.